أنا ما أقدر أكابر على حالي وأقول لك يا ابن العم أنت حلالي، ما أقدر أكن لك جسد من غير روح، روحي معلقة بولفي الغالي، غالي. خيروني ابن العم، خيروني ابن الخال، قلت لهم يا هالي أنا براسي موال، وابن عمي وما يهنالي، وابن خالي وما هبالي، لك مالي غير شويقي والقلب هو الميال.